بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أصدقائي الأعزاء مع فيديوهات كورس تعليم برنامج الإكسل، ورابط الكورس موجود أسفل شرح الفيديو في صندوق الوصف. سنتعلم في هذا الفيديو كيفية إدراج علامة الصح والخطأ في الجداول. هنا جدول وممكن تحميله من الرابط الموجود أسفل شرح الفيديو للتطبيق عليه. في هذا الجدول أنا عامل درجات نجاح ومحدد مثلا إن الناجح إن يكون درجة 50 فما فوق، والراسب اللي هو أقل من 50. فهنا طبعا ده 90 ناجح وده 88 ناجح وده 49 راسب. وكمان عملت إيه؟ قلت إنه اللي يستحق المكافأة اللي يكون جايب 90 فما فوق، فهنا اللي يستحق المكافأة نعم، اللي ما يستحقهاش هيبقى لا. أنا عايز بدل الكلام ده يبقى فيه علامات صح وخطأ، يعني الناجح يبقى هنا صح والاستحقاق المكافأة صح، الراسب غلط وعدم استحقاق المكافأة غلط. طيب نشوف هنعمل الموضوع ده ازاي. ابقوا معي، وهذا الموضوع حصري من قناتنا لأننا هنشرح بأكتر من طريقة. الطريقة الأولى ستكون باستخدام التنسيق الشرطي conditional formatting مع معادلة الشرط if. طيب نمسح دول كده ونيجي على أول حاجة. أنا بحدد معيار الناجح والراسب، هنا بحدد الخلايا أو النطاق. وأول شيء باجي من conditional formatting، بكون طبعا في هوم. conditional formatting اللي هو التنسيق الشرطي، بضغط عليها وبعدين أضغط على ايكون سيتس وبختار اللي هي الصح والخطأ دي. طيب باجي بعد كده بعمل إيه؟ برضو من conditional formatting بختار manage rules، وأدي علامة الصح والخطأ أهي، بضغط عليها 2 كليك وبحدد show icon only، بعلم عليها. طيب هنا أنا ولا شفت ولا صح ولا خطأ. المسألة دي اللي هي الصح والخطأ من خلال الكونديشنال فورماتنج أو التنسيق الشرطي بتعتمد على حاجتين: إن رقم 1 بتطلع صح، رقم 0 بيطلع غلط. طيب نشوف إزاي. هنا 90 ده ناجح، فبعمل إيه؟ بكتب 1. نشوف كده بقت صح. طب هنا 88 ناجح، برضو بكتب 1 صح. طب 49 راسب، بكتب 0، راحت مدياني خطأ. طبعا دي طريقة يدوية، يعني لا تتناسب مع عظم وإمكانيات الإكسل. أنا عايزها طريقة آلية بحيث إن ما أكتبش بإيدي. مش معقولة مثلا عندي حوالي 2000 3000 واحد. طبعا هذا الجدول يعني جدول عينة صغير، لكن ممكن يكون الجدول فيه آلاف مؤلفة من الطلاب. فأنا بعمل إيه في الحالة ديت؟ هنيجي نمسح دول كده من ديليت من الكيبورد، وليس معنى ان انا مسحتهم ان انا مسحت كونديشنال فورماتنج. الكونديشنال فورماتنج موجود زي ما هو، بدليل اني هكتب هنا واحد تاني اهو هيظهر علامة صح وهكذا. طيب نعمل ايه؟ بنيجي في هذه الخلية ونستخدم قاعدة اف، بدرج معادلة الشرط اف يساوي اف، وبعدين نفتح قوس وباجي على اف هنا بتجيلي اللي هي فانكشن ارجومنتس اللي هي النافذه دي. لوجيكال تيست يعني ايه؟ يعني اللي هو المعيار. فانا بقول له الخليه دي بحط المعيار بتاعي لو هي اكبر من او تساوي 50. انا عايز من 50 فما فوق ناجح واقل من 50 راسب. فهنا فاليو اف ترو ما بكتبش ناجح وراسب، بكتب 1. احنا قلنا التنسيق الشرطي هنا في الحاله دي بيعتمد على رقم 1 و0. طيب value if false، لو value if false يعني لو هي لم يتحقق المعيار، بقول له ايه؟ اكتب 0 هنا. اوكي، انا لاحظت على طول هنا يعني كأن كتب 1 وبالتالي ظهرت علامة صح مباشرة. اطبق 2 كليك كده على طول، بلاحظ اهو 88 طبعا ده اكتر من 50، يعني 50 فما فوق ادي صح، 49 غلط ادي 45 غلط. نفترض ان عايز اخلي ديت مثلا 45، بلاحظ ان هي بقت غلط. يبقى دي طريقة آلية وفرت عليا الكتابة اللي هي اليدوية. نيجي على استحقاق المكافأة. أنا عايز اللي هو جايب امتياز، يعني من 90 فما فوق يستحق مكافأة، يعني قدامه يبقى علامة صح. اللي أقل من 90
يبقى لا يستحق مكافأة وعنده علامة خطأ، بالرغم من إنه ناجح بس في نفس الوقت هيبقى خطأ، يعني معناها لا يستحق المكافأة. هي هتتعمل بنفس الطريقة، لكن حبيت إن أشرح طريقة استحقاق المكافأة على أساس إن نعود بالذاكرة وننشط ذاكرتنا بالنسبة لقاعدة F. هنحدد الأول ونيجي على conditional formatting بنفس الطريقة و set icons أهي، ونيجي بعد كده برضو conditional formatting و manage rules، ونضغط 2 كليك هنا ونعلم show icon only وأوكي، وهنا أوكي. بعد كده بدخل معادلة شرط اف عشان اغذيها بالشرط اللي انا عايزه، فبقول استحقاق المكافأة، بقف هنا وبعدين بأدرك الاف ازاي بتساوي اف، وبعدين نفتح قوس وبعدين بنضغط على اف اكس من هنا، ادي جابت لي قاعدة اف اهي. اللوجيكال تيست يعني معناها اللي هي الدرجة اللي هي في اول واحد، بقول له دي لو كانت اكبر من او يساوي المره دي 90، لان انا قلت ايه؟ انا قلت اللي ياخد المكافاه 90 فما فوق، اقل من 90 مش هاخد مكافاه. فاليو اف ترو فبقول له 1. طيب فاليو اف فولز بديله 0 واوكي، وهنا اهو ادي اول واحد اللي هو صح لانه 90، وبطبق اجي اشوف بلاقي هنا ده 65 وناجح، وهنا علامة إكس يعني معناها لا يستحق المكافأة. طبعا اللي ساقط ده ولا هو يستحق النجاح ولا يستحق المكافأة. طب تعالوا على هنا، ده 89 و50 برضه ناجح وعليه علامة صح، لكن برضه لا يستحقون المكافأة. ال100 برضه، طب نفترض ال100 ده خليته 89، هنيجي نشوف برضه كده أهو بلاقيه بقى إكس. نأتي للطريقة الأخرى اللي هطبقها في الشيت الثاني، والملف موجود كما قلت أسفل شرح الفيديو في صندوق الوصف، يمكن تحميله والتطبيق عليه. طيب أنا هنا ناجح أو راسب، في كلتا الحالات أنا بستخدم يعني كما استخدمت في الطريقة السابقة اللي هي معادلة F الشرطية، لكن هستخدم معايير أخرى. فأنا هدرج معادلة، أنا هدرج معادلة F أهي. هنا لوجيكال تيست اللي هو أول خلية، فبقول له لو أكبر من أو يساوي 50 value if true. هنا مش هقول رقم 1 أو 0 زي المرة اللي فاتت، فهضع الرمز اللي هو بتاع علامة الصح في خطوط وينج دينجز اللي هو CHAR يعني كاركتر، وافتح قوس وبعدين اكتب 252 واقفل القوس. طيب لو لم يتحقق الشرط فبقول له برضو كاركتر وبفتح قوس واكتب 251 اللي هي هذا الرمز بتاع علامة الخطأ واوكي. هنا بطبق، بلاحظ اللي هي الرمز دوت طبعا مش واضح يعني ايه، وهو متحدد زي ما هو كده. باجي على الخط من هنا وبكتب وينج WING، اتكتبت وينج دينجز اهي، وبضغط على انتر. ادي ناجح علامة صح وراسب علامة خطأ. وحتى نتأكد من المصداقية يعني أنا هنا 45 دي أخليها وليكن 50، احنا قلنا 50 فما فوق ناجح اهي اتحولت لعلامة صح. ودي الطريقة الثانية، وأمامك استخدام أي من الطريقتين، سواء الطريقة الأولى باستخدام التنسيق الشرطي أو الطريقة الثانية باستخدام خطوط وينج دينجز، وفي كلتا الطريقتين أنا بستخدم معادلة إف. أتمنى أن يكون الشرح عجبكم، ولو هناك أي استفسارات اتركها تحت الفيديو، وبرحب باقتراحاتكم، برحب باستفساراتكم. خالص حياتي للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.